بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. معكم الأستاذ محمد سيد، معلم مواد فلسفية. طلابنا طلاب الصف الثاني الثانوي. عام جديد، عام سعيد علينا وعليكم إن شاء الله. كل سنة وأنتم طيبين. النهاردة إن شاء الله هتكون البداية مع سنة تانية ثانوي بإذن الله. هنشرح الموضوع الأول اللي هو طبيعة الموقف الفلسفي. تعال نتكلم في الموضوع الأول إن شاء الله. لما أقول لك فلسفة كأني بقول لك تفكير. لما أقول لك فلسفة يبقى أنا كأني بقول لك تفكير. طب هتقول لي أفهم يا مستر إن فلسفة معناها تفكير؟ أيوة حبيب، معناها تفكير، ولكن تفكير مستمر في كل أمور الحياة. يعني مش هفكر وخلاص، لا طبعا. انا لما الاقي موضوع يشد ميولي، يشد اهتماماتي، رغباتي، فانا هتلاقيني افكر فيه. او اني اتعرض لمشكلة معينة فتلاقيني افكر في هذه المشكلة. وطالما بفكر اذا انا بتفلسف، او بمعنى ادق بمارس درجة من درجات التفلسف. هتقول طب يا مستر، طب اقدر اقول ان الطفل هو اول فيلسوف على سطح الارض؟ ايوه فعلا، هو الطفل هو اول فيلسوف على سطح الارض. ازاي طيب هو اول فيلسوف على سطح الارض؟ اقول لك ازاي. ان الطفل منذ بداية وعيه يا جماعة تلاقيه وهو دائم التساؤل، من اول ما يبدأ يوعى وتلاقيه كل شوية يسأل عن نفسه، عن العالم المحيط به، عن كل حاجة. ايه ده يا بابا؟ ايه ده؟ جاي منين؟ يعني ايه؟ ازاي؟ ويفضل يسأل ويظل يتساءل عن كل شيء. وهكذا الفلسفة هي تساؤل مستمر وحوار دائم للوصول إلى الحقيقة. فنقدر نقول إن الطفل هو أول فيلسوف على سطح الأرض. طيب لما أقول لك إيه المقصود بالموقف الفلسفي؟ يعني إيه الموقف الفلسفي؟ معناها ببساطة كده كأني بقول لك يعني طريقتك في التفكير. إيه هي طريقتك في التفكير لما تتعرض لمشكلة معينة؟ هو ده الموقف الفلسفي. يا طب هتقول لي هو كل إنسان له موقف فلسفي يختلف عن الآخرين؟ أيوة طبعا، كل إنسان له موقف يختلف عن الآخرين، إنه إحنا بنقول إحنا إيه، كل إنسان له طريقة تفكير مختلفة. فبالتالي كل إنسان له موقف فلسفي يختلف عن إيه، عن الآخرين. يبقى نقدر أقول إن الموقف الفلسفي هو التوجه العام للشخص المتفلسف عندما تثير تفكيره موضوعا ما. يبقى لما اقول لك حدد المقصود بالموقف الفلسفي، هتقول لي هو التوجه العام للشخص المتفلسف عندما يثير تفكيره موضوعا ما، بحيث يثير اهتماماته وميوله ورغباته. يعني ايه الكلام ده؟ يعني ان انا هوجه كل اهتماماتي وميولي ورغباتي ناحية الموضوع اللي هو بيشد تفكيري او بيثير تفكيري، ناحية المشكلة اللي انا تعرضت لها، فانا بحاول احلها وافهم عنها. هو ده الموقف الفلسفي. هحاول اكون موقف عن المشكلة أو الموضوع اللي أنا تعرضت له. عشان كده بنعرف الموقف الفلسفي نقول هو التوجه العام. توجه عام إن أنا هوجه عام كل حاجة جوايا، اهتمامات وميول ورغبات وطريقة تفكيري نحو مشكلة ما تثير تفكيره. يبقى الموقف الفلسفي هو التوجه العام. هنحفظ مع بعض يا شباب: التوجه العام للشخص المتفلسف عندما يثير تفكيره موضوعا ما. طيب يا مستر، هو الأسئلة في النظام هتكون يسألنا كده مقالي؟ لا، هيكون غالبا اختر، أي أغلب الامتحان اختر، ويا دوب يعني حوالي 5% هتكون. احنا قلنا يا جماعة الموقف الفلسفي يختلف من شخص إلى آخر، فكل إنسان حسب وجهة نظره. فمثلا طب تعال ناخد أمثلة عشان نعرف زي إيه. زي الاختلاف حول ماهية الكون. يعني عايزين نعرف طبيعة الكون إيه، هل الكون مادي أو معنوي؟ فهتلاقي آراء كتيرة. ليه طيب آراء كتيرة؟ إن إحنا لسه قايلين لكل إنسان وجهة إيه نظر. والموقف الفلسفي عن طريقة تفكير كل شخص مختلفة من شخص إلى آخر. طيب مثال تاني زي الاختلاف حول طبيعة الأرض. كان في ناس بتقول إن الأرض كروية، وفي ناس تانية كانت بتقول إن الأرض مسطحة. يبقى هنا في اختلاف في الآراء أهو. إن في ناس شافت وقالت إن الأرض كروية، وفي ناس قالت إن الأرض مسطحة. تمام، يبقى هنا اختلاف في الرأي أهو. يبقى إذا اختلف من شخص لآخر. طب تعالى ناخد مثال تاني. لو في أم يا جماعة ومعاها طفل معوق، تمام، ولكنها تهتم به وتعلمه حسب قدراته، والله مهتمة بيه وبتعلمه حسب قدراته العقلية ومستواه العقلي. وفي نفس أم تانية معاها نفس المشكلة اهو، نفس الموضوع، معاها طفل معوق، تمام،
فهت... ف... ف... فتلاقيها لا تهتم به وتعتبره عبئا عليها وتبعده عن الناس. يبقى ده هو الاختلاف في الرأي والموقف الفلسفي، اختلاف في الموقف رغم ان الموضوع واحد. نلاقي اهتمت بالطفل المعوق والتاني لا، ما اهتمتش بالطفل المعوق واعتبرته عبء وحاجة عيب وعاوزة تبعده عن الناس. طيب برضو كذلك موقف الطبيب ليس كموقف الأم تجاه مرض ابنها. اللي والله ما تلاقي طفل عيان هتلاقي أكيد موقف أمه غير موقف الطبيب. يعني كل تفكير أمه إيه وتفكير الطبيب إيه، أدي معنى موقف. تفكير الأم أكيد طبعا كل في دماغها أنا عايز ابني طيب وخلاص، عاوزاه يشفى وخلاص. ولكن الطبيب دي حالة مرضية عاوز يشخص المرض ويقدم له العلاج. يبقى إذن اختلف الموقف اهو، موقف الطبيب عن موقف الأم. طيب كذلك موقف الناقد الأدبي ليس كموقف النحوي أمام نص قصيدة شعرية. يبقى يعني موقف الناقد بيختلف عن موقف إيه النحوي عن في قصيدة شعرية. كذلك عندنا موقف العالم من دراسة ظاهرة معينة كظاهرة الكسوف أكيد يختلف عن موقف الفيلسوف. الفيلسوف نظرته تأملية، تمام، ولكن العالم لا، ده بيقائم على التجربة بقى وخطوات البحث العلمي، فكده يكون موقفه مختلف عن موقف الفيلسوف. كذلك موقف القاضي من قضية ليس كموقف المتهم. المتهم عايز براءة، لكن القاضي قام لا، ده ليه ورق وعاوز يشوف العدالة ويطبق العدالة، وشوف هل هو يستحق السجن مثلا او يستحق البراءة. يبقى اذا موقف القاضي بيختلف عن موقف المتهم. كذلك موقف مشجعي النادي الاهلي يختلف عن موقف الناقد الرياضي. برضو موقف الاب يختلف عن موقف الفتاة حديثة السن في رجل تقدم لخطبتها. اكيد طبعا الاب هيبص للعريس دون على انه ايه، يعني بيدرس اخلاقه، بيدرس دراسة كاملة، اخلاقه طبيعته كل حاجة، هل هو مناسب ولا لا، من كل حاجة. لكن هيك هيبقى مختلف عن طريقة تفكير الفتاة حديثة السن. طب السؤال هيكون ازاي يا مستر؟ هنا السؤال يا جماعة هذه اي، انا حطيت لك امثلة كتيرة وحوالي 8 او 9 امثلة على الموقف الفلسفي. كل مثال من دول يعتبر سؤال. يعني انا لما اقول لك مثلا موقف القاضي من قضية ليس كموقف المتهم، يعبر ذلك عن نقط. يعبر عن، واجيب لك اختيارات طبعا. فهل يعبر عن المقصود بالموقف الفلسفي، أهمية الموقف الفلسفي، نوع الحكمة، احد خصائص الموقف الفلسفي التساؤلي، وهي تساؤلي لسه عشان لسه ما درستهاش فانا ببينها لك. في خصائص من خصائص الموقف الفلسفي اسمها تساؤلي، فانا بقول لك تساؤلي الاختيار الرابع. هنا طبعا لا، ده يعبر عن موقف المقصود بالموقف الفلسفي. اي مثال مثلا مشابه لكده، يعني مثلا اقول لك موقف العالم من ظاهرة معينة مثل ظاهرة الكسوف يختلف عن موقف رجل الدين. اكيد طبعا. ده هنا ده هيبص ليه نظره في او طريقه في التفكير، ورجل الدين له طريقه اخرى في التفكير. بس يبقى ده الموقف الفلسفي، كل واحد له طريقه تفكير يعبر به. يبقى ده اللي هو المقصود بالموقف الفلسفي. وهديك 4 اختيارات من ضمنهم المقصود بالموقف الفلسفي. يبقى انا عندي 8 او 9 نقاط هم، ممكن تعتبرهم اسئله على الموقف الفلسفي. تعال النقطه جديده بقى، وهي اهميه الموقف الفلسفي. أهمية الموقف الفلسفي يا جماعة، أول حاجة يجعلنا نفكر بطريقة أكثر إيجابية. أنا بحاول أصيغها لك بصيغة أفضل من في الكتاب بشوية، يعني بجيب لك الخلاصة بتاعتها. يجعلنا نفكر بطريقة أكثر إيجابية، يعني بعلمك يكون تفكيرك تفكير إيجابي، لازم توصل للنتيجة، لازم يكون في إن يكون تفكير مدعم بأدلة، مش أي حاجة تصدقها، تفكير إيجابي. تاني حاجة يجعلنا لا نقف عند المستوى السطحي للأمور. يعني لا نقف عند المستوى السطحي الأمور، والله ما اخدش بظاهر الأشياء، ما يضحكش عليا واخد بظاهر الأشياء، لا، ده أنا هتعمق وحاول أوصل لصميم الأشياء. تمام، ده أهمية الموقف الفلسفي. طب والله احنا عاوزين نعرف أمثل عشان أفهم أكتر. يعني لو لقينا شاب تقدم لخطبة فتاة، ولكنه الشاب ده هو بقى ما اكتفاش بجمالها، هذا هو ده الموقف الفلسفي، خلي بالك، لم يكتفي بجمالها فحاول التأكد من أخلاقها. يبقى هنا إيه بقى، لا يقف عند مستوى سطح الأمور. يبقى ده أهمية الموقف الفلسفي. دي ممكن تدي لك سؤال، يعني أقول لك شاب تقدم لخطبة فتاة لكنه لم يكتفي بجمالها
فحاول التأكد من أخلاقها. تعبر عن، واجيب لك اختيارات. ده تعبر عن أهمية الموقف الفلسفي، لأن من ضمن أهميته أنه يجعلنا لا نقف عند المستوى السطحي للأمور. طيب، مثال تاني: لا تجعل المظاهر تخدعك. فعلا المظاهر ما تخليهاش تخدعك، ده برضو أهمية الموقف الفلسفي. طب ناخد مثال تاني، يعتبر مثال ويعتبر سؤال برضو، خلي بالك: لا تكتفي بكون صديقك متفوق علميا فتبحث عن أخلاقه. أهمية الموقف الفلسفي. طيب. تعالى يا جماعة ناخد كام سؤال دول على الجزئية، زي ما وعدتكم على كل جزئية أسئلة عن النظام الجديد بإذن الله. نشوف احنا نطبق على اللي أنا قلته، نشوف فهمت ولا لا. يقف الأب، اختر الإجابة الصحيحة من بين الأقواس. يقف الأب موقفا مخالفا لابنته حديثة السن عندما يتقدم شاب لخطبتها. يعبر ذلك عن أهمية الموقف الفلسفي، نوع الموقف الفلسفي، المقصود بالموقف الفلسفي، مدى الاتساق. 2. إياك والانخداع بالمظاهر، يجسد ذلك المثل الشعبي. أهمية الموقف الفلسفي، نوع الحكمة، المقصود بالموقف الفلسفي، مدى الاتساق. 3. النظر إلى النجوم من على سطح الأرض جميل ورائع، بينما السفر عبر الفضاء أكثر روعة. يعبر ذلك عن أهمية الموقف الفلسفي، نوع الحكمة، المقصود بالموقف الفلسفي، مدى الاتساق. طيب سؤال تاني: كتاب شكله جميل ملفت للنظر، لكن عندما تقرأه تشعر بمتعة أكبر. يعبر ذلك عن، وادينا اختياراتك بقى: المتحف المصري جميل ورائع من الخارج، ولكن الدخول إليه يجعلنا نتعرف عليه من الداخل. يشير ذلك إلى أهمية الموقف الفلسفي، نوع الموقف الفلسفي، المقصود بالموقف الفلسفي، البصيرة. تعالى الرقم 4، جزئية جديدة، وهي الموقف الفلسفي بين الإنسان العادي والفيلسوف. تعال نشوف أول حاجة الموقف الفلسفي للإنسان العادي. والله عايز يقول لي إن الموقف الفلسفي للإنسان العادي غير الموقف بتاع الفيلسوف. يعني إيه؟ يعني طريقة تفكير الإنسان العادي تعال نشوفها إزاي، وطريقة تفكير الفيلسوف تعال نشوفها إزاي. من حيث بقى، أول حاجة من حيث نوع الحكمة. طب لما أقول لك نوع الحكمة، أكيد يعني إيه المقصود بنوع الحكمة؟ أنا عايز أفهمها لك الأول قبل ما أدخل في التفاصيل. لما أقول لك من نوع الحكمة، أنا عايز أقول لك من حيث المعارف والمعلومات بتاعته. ما الحكمة دي يعني ايه؟ معرفة. يبقى لما اقول لك نوع الحكمة يعني نوع المعارف والمعلومات بتاعته. هنلاقي الانسان العادي كون المعارف والمعلومات بتاعته من خلال خبرات وتجارب الحياة، فاذا هي حكمة عملية. يبقى بالنسبة للإنسان العادي ده حكمته حكمة عملية. ليه؟ لأنها ناتجة عن خبرات وتجارب الحياة. زي مثال، آه الأستاذ أحمد صديق للعائلة منذ أن كنت طفلا، فكان دوما متفوق يحصل على أعلى الدرجات حتى صار طبيبا مشهور. لذا لكل مجتهد نصيب. فيعبر ذلك عن نوع الحكمة، لأن أنا عبرت عن الحكمة بتاعته بكل مجتهد نصيب. طيب، تعالى الخاصية تانية، وهي أسلوب التعبير. معلش خلينا في النقطة الثانية للغة التعبير. خلينا في لغة التعبير الأول. لغة التعبير يعني هو لما يجي يتكلم عن المعارف والمعلومات بتاعته هيتكلم بطريقة ازاي؟ هل هيتكلم بطريقة بسيطة عامية اللغة بتاعته العادية، ولا هيتكلم بمصطلحات دقيقة؟ أكيد هيستخدم اللغة بتاعته بقى، اللغة البسيطة اللي بيستخدمها في حياته اليومية. طيب، زي مثلا الطالب لما تطلب منه يكتب بحث باللغة العربية عشان ينجح في الامتحان، أكيد هيكتبها باللغة بتاعته، مش هيعرف يكتب مصطلحات فلسفية دقيقة. تمام، ده احنا كله ده بنتكلم في الإنسان العادي، خلي بالك. طيب رقم 3، أسلوب التعبير. نجد أسلوبه مختصر للغاية. يعني حتى ما تقعد مع الناس الكبيرة كده تلاقيه يقول لك جملة كده بس فيها الشفا، تلاقيه عبر لك عن حكمته وخبرته في الحياة كلها بجملة واحدة. تمام، فعشان كده اسلوب التعبير فهو اسلوب مختصر للغاية، يعبر عنه بعبارة واحدة. زي ما يقول لك اللي يسأل ما يتوهش. فعلا دي خلاصة تجارب، خلي بالك يا جماعة، ان هو اللي احنا بنقول ده خلاصة تجارب عملية، خبرة عملية، حكمة عملية. هو سافر ولف وتعب لحد ما وصل المكان فقدر يوصل ان اللي يسأل ما يتوهش.
لكل مجتهد نصيب. طبعا سامع واحد فيكم يقول الله يا مستر، انت لسه من شويه قلنا لكل مجتهد نصيب في نوع الحكمه، ازاي قلت لنا في اسلوب التعبير؟ اقول لك ازاي. آه بالنسبه لنوع الحكمه لما يجي يعبر عنها في نوع الحكمه هتلاقي السؤال بتاعها طويل شويه، ولكن في اسلوب التعبير بتلاقي جمله مختصره. عشان كده احنا بنقول اسلوب مختصر للغايه. يعني ايه؟ يعني هلاقي المثل بس هلاقي اقول لك لكل مجتهد نصيب تعبر عن اكيد اسلوب التعبير كده مختصر للغايه اهو. لكن لما اجيبها لك وسط قصه وحوار، كان الاستاذ مش عارف مين جارنا وصديقنا وحصل على وعلى وعلى وعلى، وفي الاخر خلص بربطها لك اقول لك لكل مجتهد نصيب، يبقى كده نوع الحكمه. لما اجيبها لك في سؤال طويل جدا زي كده، لكن جبت لك الفقره بس اللي هي لكل مجتهد نصيب، فهنا اسلوب التعبير لانه اسلوب مختصر للغايه. ده عشان تعرف تفرق بس. طيب تعالى رقم 4 مدى الاتساق. بالنسبة لمدى الاتساق يعني عايز يقول لي آه هل المعارف والمعلومات بتاعت الإنسان العادي متسقة مع بعضها البعض؟ هل هي مرتبة ومنظمة طيب؟ ولا ممكن تلاقيها مختلفة شوية وممكن متناقضة كمان؟ أكيد مختلفة ومتناقضة فعلا. إن اللي تجاربه مش علم يدرس، لا، ده ناتج عن تجارب وخبرات ومواقف، فممكن هو كون فكرة غلط. فإذا مدى الاتساق فحكمته متفرقة، تأتي متفرقة وغير متسقة، يعني غير متفقة مع بعضها البعض، وأحيانا متناقضة. بنلاقيها والله متفرقة من كل بستان وردة، من كل فرع من العلوم ممكن عنده معلومة. عشان كده بقول متفرقة وأحيانا متناقضة. مثال معرفة الناس كنوز تناقض ت... معلش هثبت لك ازاي متناقضة. طيب من عندنا مثال اللي هو معرفة الناس كنوز، بيقول لك معرفة الناس كنوز، ده بيتناقض برضه مع حكمة عملية للإنسان العادي بتقول البعد عن الناس غنيمة، فإذا هو حكمته متناقضة. طيب عندنا من حاجة تانية عاطفة الأمومة تسيطر على الأم، والله بتغلب العقل وبتسيطر عليه فتجعلها تحكم تصدر أحكام متناقضة وأحيانا غلط. تعال النوع الحكمة بالنسبة للفيلسوف. تعال ثانيا الفيلسوف، نوع الحكمة يقدم حكمة نظرية ناتجة عن بحث ودراسة وتحليل. أكيد ده الرجل الفيلسوف معلوماته والمعارف اللي عنده كونها نتيجة عن دراسة وبحث وتحليل، فبالتالي حكمته نظرية. نظرية يعني فيها قراءة وشغل ودراسة. مثال قول لا تكتفي بدراسة مؤلفات الدكتور نجيب محفوظ فتبحث في المكتبات عن مؤلفات طه حسين لتغذي عقلك. مثال تاني سطوع اسم الدكتور مصطفى محمود لكثرة مؤلفاته العلمية في الفلسفة والسياسة وعلوم ما وراء الطبيعة. ده بيدل على نوع الحكمة، الراجل ده كون معلوماته عن طريق دراسة وبحث وتحليل. تعال رقم 2 لغة التعبير. بنلاقي الفيلسوف بيستخدم مصطلحات فلسفية دقيقة. يستخدم مصطلح اكيد طبعا راجل فيلسوف هيتكلم باللغه العاميه بتاعت الشارع؟ اكيد لا طبعا، ده اكيد يستخدم مصطلحات فلسفيه دقيقه. مثال استخدام كلمات زي الابداع والتكنولوجيا، تلاقيها دايما في السؤال بتاعك، تلاقي كلمه ابداع تكنولوجيا للدلاله على كل جديد. عند عرض يعني اي سؤال ما تلاقي فيه ابداع تكنولوجيا، اي حاجه بتدل على حاجه جديده زي كده او تدل على دراسه بمعنى صح وبحث، تفهم ان ده ايه الفيلسوف وليس الانسان العادي. عند عرض الفيلسوف مثال 2 عند عرض الفيلسوف لمذهبه الفلسفي يستخدم مصطلحات فلسفية دقيقة، بتلاقي الفيلسوف بيستخدم مصطلحات فلسفية دقيقة. رقم 3 أسلوب التعبير. يمتاز والله الفيلسوف بقى في الأسلوب التعبير بالتحليل الدقيق للظاهرة موضع الدراسة، يعني مش بيختصر زي الإنسان العادي، لا، ده بيحلل تحليل دقيق للظاهرة موضع الدراسة. زي مثال عند سرد طالب يهوى التأمل والتفكير لأحداث يومه تجده يحكي مفصلا للأحداث، يعني بالتفصيل الممل للأحداث بكل دقة. تمام، ده أسلوب التعبير. تأمل أرسطو برضو مثال 2 لتتابع الليل والنهار، وفسره بأن الشمس تدور حول الأرض، وتفسيره غلط ولكنه يشكر أن يفسر قبل التاريخ. عاوز حب يفسر أن التتابع بتاع الليل والنهار ده لا، في ليه ليل وفي نهار، مش على طول نهار أو على طول ليل، إيه السر؟ فقدر يقول أن الشمس هي اللي بتدور حول الأرض. هو التفسير غلط ولكن يشكر ان قدر ان يفسر قبل التاريخ، خلي بالك باكثر من 2000 سنه. لكن المعلومه الصحيحه الارض هي اللي بتدور حول الشمس.
آخر حاجة مدى الاتساق، يعني هل المعارف والمعلومات بتاعت الفيلسوف متسقة مع بعضها البعض؟ أكيد طبعا، سامع حد يقول لي أيوه. فعلا أيوه، متسقة مع بعضها البعض، وتتميز بالإحكام العقلي، يعني كل المعارف والمعلومات بتاعته خضعت للعقل. عشان كده بقول الإحكام العقلي خضعت للعقل، والتتابع المنهجي. مثال الاعتماد على الأدلة والبراهين في إثبات الحقائق. تعال النقطة جيدة. طب هل يمكن التقريب بين الحكمة العملية والحكمة النظرية؟ يعني هل نقدر نقرب بين الحكمة بتاعت الإنسان العادي والحكمة بتاعت الفيلسوف؟ أكيد ممكن. إزاي؟ إذا استخدم الإنسان العادي مصطلحات دقيقة. اتنين، رد الأفكار إلى أصولها الأولى، يعني شوف الجذور الأولى للأفكار، ما ياخدش الأصول الفكرة الأولى بس، لا ده يشوف أصل الفكرة إيه، جاية من فين. التعبير عن الأفكار بطريقة منهجية، لازم يكون عنده منهجية في التعبير عن عن أفكاره، يكون في مقدمات وبعد كده النتيجة، مش يبدأنا بالنتيجة وبعد كده المقدمات ولخبط الدنيا. لازم يكون في منهجية في التعبير عن الأفكار. يبقى يمكن التقريب بين الحكمة العملية والحكمة النظرية إذا استخدم الإنسان العادي مصطلحات دقيقة، إذا رد الأفكار إلى أصولها الأولى، إذا عبر عن أفكاره بطريقة منهجية. تعالوا نطبق على الأسئلة، على الشرح اللي احنا عملناه، نشوف وصلنا المعلومة ولا هنوصل لمعلومة ولا لا. حل معاه. عايزك تجاوب الأسئلة دي إن شاء الله، وتعلق يا إما في تعليق على الفيديو، يا إما تكلمني على الواتس اللي هو على الرقم 011، وأنا إن شاء الله هرد عليك الصح ولا غلط. واحد، اختر الإجابة الصحيحة. واحد، النظر إلى النجوم من على سطح الأرض جميل ورائع، ولكن السفر عبر الفضاء أكثر روعة. يعبر ذلك عن الحكمة العملية، التروي والصبر، المقصود بالموقف الفلسفي، أهمية الموقف الفلسفي. طيب اتنين، الحرية الكاملة تستتبع المسؤولية الكاملة، يعني الحرية الكاملة تستتبع يعني يتبعها المسؤولية الكاملة. يعبر ذلك عن الحكمة العملية، اليقظة، المقصود بالموقف الفلسفي، الحكمة النظرية. طيب، عند سماعك للرأي القائل العقل مصدر المعرفة، يعبر ذلك عن حكمة عملية، حكمة نظرية، نسقي، تساؤلي. قيام أحد الطلاب بسرد أحداث رحلة قام بها دون ترتيب أو تنظيم، يدل ذلك على أسلوب التعبير، لغة التعبير، مدى الاتساق، نوع الحكمة. عند سماعك لقول الحواس مصدر المعرفة، يعبر ذلك عن الحكمة العملية، الحكمة النظرية، المقصود من الموقف الفلسفي، نسقي. والى مش هكتر عليكم ان شاء الله، دي اول حلقة. يا ريت تشارك الفيديو عشان يستفيد الجميع. اشترك في القناة، ما تنساش تضغط لايك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كان معكم الأستاذ محمد سيد.